الاولى الحمد لله رب العالمين خالق السماوات والاراضين، الثانية الصلاة على الحبيب سيد الاولين والاخرين، الثالثة صاحب الجلاله امير المؤمنين الله يعطيك الصحة والسلامة، العز والنصر ديما علامة، الله يصلح لك الوليدات ويخلي لك الخوت والخواتات. الرابعة المغاربة الحرار الزينين بغيت لكم الرباح قولوا امين. آمين آمين. الحراقه بغيت لكم البحر piscine تمشيو امينين. آمين. تجيو غانمين. الحبس بغيتو للشفاره والفاسدين من بعد ما يرجعوا la caisse الملايين. آمين. الجواج آمين. بغيتو البيرات والبيرين يعرسوا ويولدوا عزدين اناحي وامين. الخدمة آمين. المقوده بغيتها المبيطلين بركة من استغلال ولاد المساكين. الدريات ديال الشركات والوزين اللي ما حيتهم التماره ما حيتهم اصحاب الكريساج والتفرعين. بغيت لا كنا خبزه باردة بلا بكا بلا تهرنين مسامحات في كروشكم خبز وطون ومكبرات بالوالدين. آمين. السي القجع كيما قجعتي لينا التيرانات خليتي الفم محلولة الرجالة زغرتو قبل العيالات. هل بزيزيله قجع لينا المدارس والكليات قجع لينا المحكمة والريف والسبيطارات. بغيت طريقك ما يكون فيها لا خسران لا تعادل غير انتصارات. وابراهيم دياز راه وليدات المغرب اغلى من البيلانتيات وانت ولدي وولدي ولدي واخا تكون في كاع البليات. المطار نطلبوا الله غيث الرحمات. آمين آمين. يا لطيف بالقصر الكبير وخوتو جنبنا الفيضانات. آمين اللي آمين. تيبغي المغرب وملك المغرب الله يسر ليه الامورات يزيد آمين. القدام خطوات آمين. ينجيه من النميمة والحضيات. آمين. واللي تنجيوه تقال على قلبه الله يفيقو بعيبو. آمين. ها بقرتنا النوض نحلبو واللي حلف يبقى كانبو بلا ما تحنتوه خليوه كانبو. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. قول امين مرضي الوالدين. آمين. والمهدي ديروا غير 8 على الطابله، سبقوا الدجاج، عطيو الخبز، حطوا المناضه، رحبوا بالناس وما تنساوش مالين الدار راه ما ندومو غا حنا لبعضياتنا وخاوه خاوه في المقربين دوا. اشتركوا في القناة، بارتاجيو، خليو تعليقات، الله يرضي عليكم.